أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. محمد صلى الله عليه وآله وسلم صابرا. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم مدرسة في الصبر، كان عليه الصلاة والسلام قمة الصابرين عليه الصلاة والسلام، وهو قدوة. ولذلك لما نتأمل كتاب الله عز وجل وأمره بالصبر لنبيه صلى الله عليه وسلم: واصبر كما صبر أولي العزم من الرسل. وقال الله عز وجل: واصبر فإن العاقبة للمتقين. وآيات الصبر لا شك أنها كثيرة، لكن تضمنها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. والمتأمل حقيقة في حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم أو في كل حياته سيجد كل منعطفات حياته عليه الصلاة والسلام في كل مراحلها كان يظهر الصبر جليا على النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي عليه الصلاة والسلام مر بالشدة، ومر عليه الصلاة والسلام بالابتلاء، ومر بالفقر، ومر بمراحل عصيبة عليه الصلاة والسلام، وفي كل ذلك كان صابرا محتسبا عليه الصلاة والسلام. ولذلك لما نتأمل بدء نشأته عليه الصلاة والسلام، نشأ النبي عليه الصلاة والسلام وقد فقد أباه وهو لا زال جنينا في بطن أمه، ثم أنه حرم من عطف الأب وإرشاده، وكذلك ما أن ترعرع قليلا إلا وقد فقد أمه فصبر عليه الصلاة والسلام. ويعني فقد النبي عليه الصلاة والسلام هذه الأم، وبفقدها فقد العطف وفقد الحنان، لكنه صبر بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم هو قدوة وهو أسوة عليه الصلاة والسلام لليتامى، وأسوة لكل من فقد أبيه أو فقد أمه، أن يعني يكون أمام عينيه ما كان عليه النبي عليه الصلاة والسلام اليتم. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام صبر عليه الصلاة والسلام فيما لاقاه من أذى قريش الذين ناصبوه العداء، وهو الذي كان بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام، الذي كان يلقب بالصادق، وكان يلقب عليه الصلاة والسلام بالأمين. ثم تحول كل ذلك جناية منهم أنهم وسموا النبي عليه الصلاة والسلام ووصفوه بأقطع الأوصاف، فبدل أن كان الصادق الأمين أصبح الكذاب، أصبح الشاعر، أصبح المجنون، أصبح الكاهن، أصبح الذي أتى بالأساطير الأولين، وسموه بكل وصف هو الصابع. كل وصف قبيح وصف النبي صلى الله عليه وسلم، وفي كل ذلك كان صابرا محتسبا. ولذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام هو قدوة للدعاة، وقدوة لكل خير يدعو إلى الله عز وجل أنه سيلاقي في طريقه مثل هذا الأذى، فليصبر كما صبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولما نتأمل النبي عليه الصلاة والسلام وهو بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام بعد اليتم الذي ذاقه، أنه عليه الصلاة والسلام كان في كفالة جده، وما لبث أن مات فصبر، ثم كفله عمه، ثم أن لبث كذلك فمات، لكن كان وفاته متأخرة وقد نافح عن الإسلام كثيرا. ثم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وجد أيضا مما يجده الإنسان في حياته من الوجد ومن العناء عندما يرى أصحابه وهم يعذبون في طرقات مكة، لكن صبر في كل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لما نتأمل النبي عليه الصلاة والسلام في هجرته وفراقه لبلده الحبيب إلى نفسه، فصبر بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. كذلك فقده لأفضل أصحابه وأحب الناس إلى قلبه مثل عمه
حمزة وكذلك مصعب بن عمير وبقية الصحابة الذين حزن النبي عليه الصلاة والسلام عليهم حزنا شديدا. صبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما لاقاه من المنافقين في المدينة، وفيما لاقاه أيضا من اليهود ومكر اليهود ودهائهم، لكن صبر بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم هو قدوة وهو أسوة لأمته من بعده عليه الصلاة والسلام. فكل يتيم وكل مكلوم وكل من تجرع في الأذى وأصناف الأذى سواء من أقاربه أو من الأباعد، وسواء كان لاقى الأذى وأصناف الأذى في الدعوة إلى الله، وسواء كان لاقى الابتلاء سواء كان بالجوع وغيره، فليحتسب في ذلك الأمر. ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم جميعا ممن يقتدي بالنبي عليه الصلاة والسلام في صبره، وبشر الصابرين. وصلى الله على نبينا محمد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب